إذا أنت لبناني أكيد بتعرف كلمة يا مشحر، وإذا جيت على لبنان حتسمع هيدي الكلمة على الأكيد. خلونا نشوف بسؤال اليوم شو بتعني كلمة يا مشحر هون بلبنان. ليكي هلا ما حفي يفسر لك اياها شو معناتها، بس انا انه بقولها حدا لبناني في يفسرها بالضبط. ايه انه يا مشحر مثلا شو هيدا او شيء هيك. يا مشحر يعني مثلا يا ديعان يا هيك شيء، يعني شوفوا شو هذا ولا هيك. بتعرف شو يعني كلمة يا مشحر؟ يا مشحر؟ لا، مثل ما بتقولي على معنى يدل هيك يعني. أنت من سوريا، شو في عندكم كلمة مشهورة مثل هيدي الكلمة بلبنان؟ بنقول سواديني، يعني مثل على نمط مشحر. يا مشحر يعني فقير وأحواله كثير عاطلة. مشحر يعني ملان شحار تبع الساج اللي بيخبزوا علي. ساج بتعمل شحار، بيقيموها كانوا زمان لما حدا يموت وشحروا وجههم وشحروا ثيابهم، قولوا له يا مشحر بس يمثلوا حدا. يا مشحر يا مطلب يا مشحر يا مطلب.